انا زعلان، عايزين نقول شيكابالا ايه؟ عيب عليك يا شيخ. عيب عليك، ضيعت الزمالك يا شيخ. انا كنت فاكراك احسن من كده. الله، انت زملكاويه ولا ايه يا معلمه؟ كنت فاكراك احسن من كده. لا انا اهلاويه. امال ايه بقى؟ النهارده البيع بنص الثمن عشان الاهلي. انا النهارده جايبه مستورد ومصري عشان خاطر الاهلي. وحياة ربنا عشان خاطر الاهلي. عشان خاطر الاهلي، واقول لشيكابالا راحت عليك يا امور وهنشوف غيرك. ده انت اهلاويه بقى بتغيظ الزمالك. مرتضى منصور اهو. مرتضى منصور ايه؟ فين عرض؟ اللي يصلي على النبي ايه؟ اللي يصلي على النبي يكسب يا جدعان. النهارده جايبه لك كل حاجه للاهلي وللزمالك. الله. سمكه مش هتلاقيها عند حد، السمكه دي ب 400 جنيه. ايوه. وربنا النهارده جايباها عشان وحياة ربنا عشان الماتش. بكام؟ الله الله الله. اللي يصلي على النبي ايه؟ يا حسن اهو. اللي يصلي على النبي ايه؟ يا خراب بيتك.